الاخوان، واحد السلام عليكم في حلقة جديده، وكما العادة كاين غير الجديد. فرنسا بكاتنا وقصاتنا من كاس العالم، واخا الماتش فيه شلا شبهات وشلا تناوي، وبيني وبينكم ما عرفاتش بان هذه بلاد شرفه وبلاد سبعة رجال. الحصول جبتيها في راسك فرنسا. سيري يا فرنسا، كيما ربحتينا بالقوالب وطلعتي النصف النهائي بالقوالب، حنا بغينا هذاك الطروج ان شاء الله تعشى عليه السباليون غدا في امريكا. شي لا مولاي بوعزه من عبد الرحمن اللي منوض البقرة زربان، الله يخرجكم في الرماد وبخرناكم بالبطه، بغينا الطيارة ديالكم غدا طير ما تبطى. اما هذا الفيديو فما كيموتش وصالح لكل زمان ومكان، وخصوصا الماما فرنسا. هذه فرنسا، هاك امك، هاك يا فرنسا، هاك يا فرنسا، هاك يا فرنسا، هاك يا فرنسا. الحمد لله كما بهدلتي ولادنا في بهدلك. وماما فرنسا فاش ربحت المغرب قالت صافي قطعت الواد ونشفوا رجليا، وهي تلاقى مع خالتي اسبانيا. الحصول يامين يامال دار فيهم ما بغى. المهم مغربي وراكم وراكم. اسبانيا ولات حبيبتي، ولات اكثر من سيبتي، قرقت لي la France. حكيمي واقيلا يضحك، يعرف la France غتاكل الدق، معليش c'est la chance. الشاكي باكي يا ربي شافي من العقدة الفرنسية، الشاكي باكي يا ربي شافي، صاصينا في العالمية. خويا الليل عارفك مخبي قلبك سوق وص مغربي، جبتي لي حقي. اسبليون قدام فرنسا ما عندها حتى ضغوطات، ما عندها لا فوسفات لا حكيمي في الحبس لا صحراء غربيه. وفرنسا فاش كتلعب قدام اسبانيا كتولي كبحالها كبحال السنغال. الدنيا دواره، فرنسا عطاتنا جوج واسبليون عطاتها جوج. انا كيبان ليا فرنسا غير شرات من عندنا الماتش وعاودت فيه البيع. اما كيليان مبامبي فصافي عادوه المصريين، وحتى هو ولا كيبكي على الماتش وعلى l'arbitre. الحكم no fair، no fair، referee no fair، ظالم ظلم مبين وواضح. وهذا message الاعداء الوطن واعداء المغرب، احنا رحنا باقي ما تقسيناش من كاس العالم، واخا خرجنا ضد فرنسا. على سبته ومليليا فين كاينين؟ ماشي في المغرب، اذا باقيين مشاركين في كاس العالم. اما هذا الفيديو فصيفطو لصاحبك اللي كيقول لك انا ما مساليش، ها هو نجم عالمي و19 عام غيضرب كاس العالم وضارب كاس اوروبا، ومع ذلك عنده الوقت باش يخرج خوه ويتسارى مع ماماه. اما هذا الميريكاني فباقي ما فهمتوش، واخا يكون مخلصو لقجع وتابع ليا المنتخب ديال فرنسا ولابس الكيطمه ديال المغرب وكيقول لهم يميل يامال مغربي، ايه مروكي. لامين يامال مراكن. لامين يامال، لامين يامال ديما مغرب. اما الصورة اللي خرجوها على اشرف حكيمي وهو كيضحك من وراء الماتش ديال فرنسا والمغرب من بعد ما تقسينا في كاس العالم، فداك الشيء غير فوتوشوب وما تبقاوش تسيقوا كل حاجة شفتوها. وها هو الفيديو الحقيقي، السيد مسكين مأثر ديال بصح. وصراحة ما كاينش اللي خارج في خالتي فرنسا قد عمي تبون، هو اللي كيعرف ليها وما عندوش مع الضحك وما عندوش مع النفاق. فرنسا كتبقى عدوه ومستعمره، وهذا الشيء ما عمرنا ننساوه. فرنسا استعمرتنا 130 سنة، 132 سنة، واش نمحيها انا بكلمه حلوة؟ ولكن مع الجزائر ديال اليوم ومع عمي تبون ما كاينش المستحيل، والعدو يقدر يولي صديق. وارق ليا البوسان. اما هذا فبلاطو ديال الكراغيله، ملي كيذكروا فرنسا كيتقطع عليهم الضوء باش تعرفوا قوة المستعمر، واخا يعطيك الاستقلال ديالك كيبقى مستعمرك فكريا وثقافيا. المدرسة الفرنسية غير معروفة بالتيكي تاكا الآخر دور. المدرسة الفرنسية المعروف عنها غير احبس، ما بقى لا مدرسية لا شكوبية. وعلاش قلنا لكم في الفيديو السابق بأن الماتش فيه إن ويقدر يكون تباع الماتش من تحت الدف، حيت فرنسا كانت خايفة من هاد المشاهد. ها هي خسرت مع اسبانيا وفرنسا اتحرقات. اما كون خسروا مع المغرب من دول العالم الثالث كون راها شبكات ديال الصح. وبيني وبينكم الا شفتوا اشرف حكيمي خرج من المحاكمة وهو بريء، عرفوا بان القضية فيها البيع والشراء. وانا اللي بقى فيا وهو بونو، بد باغي نتبيعوا الماتش على الاقل قولوها للحارس يخليها تدخل بلا ما يبقى يتعذب ويدير ماتش كبير. وانا ما كاينش اللي بقى فيا قد الجمهور اللي مشى الميريكان وخسر 20 مليون وتابع ليا المنتخب الوطني المغربي، وفي الاخر اكتشف بانهم غير كيضحكوا عليه وبان الماتش مخدوم. والهضره في راسكم، ماتش مخدوم. واه اللعابه لاعبين غير ب 3G، وعيانين بحال بايتين خدامين في الضاله. واه واللور ما كاينش، تنقول لك والدفاع ما كاينش، بقى لهم يديروا لهم هي الزربيه. دخل الحاج مبابي، دخل تماركي، دخل. وبونو بوحدو، بونو وبونو بوحدو هو اللي لعب تماك. تنقول لك مرة يجبد لهم البيت، مرة يجبد لهم البيلانتي ولا. وهذا message الاسود الاطلس، ترجلوا معنا شوية ها انتم، واخا خاسرين واخا الناس عارفين بان الماتش فيه إنا، ولكن جاو يستقبلوكم في المطار. وراه ما عمرك دوزها المغاربة، المغاربة عارفين شكون اللي لعب من نيته وشكون اللي كان سبع في المباراة، ماشي بحال القطوطه الاخرين اللي ما بقيناش عارفين واش هما نفس اللاعبه ولا بدلوهم لينا. ومن بين 26 لاعب، لاعب واحد اللي كيناديو بالسميه ديالو وهو الاسد بونو. الحصول كنا كنتمناو المنتخب الوطني يوصل الادوار متقدمة في هذا المونديال، ولكن ما كتبش، وكيبان ليا هنا اطفات الشمعة. وصافي طفات الشمعة والفيلم سالف عيني خرجت الدمعة، حسينا بالحمرة. صافي طفات الشمعة والفيلم سالف عيني خرجت الدمعة، حسينا بالحمرة. وبيني وبينكم ما كاينش اللي رابح في هذه البلاد قد اللي خاوي راسو من الكره، وكيقول لك الكره غير لعب ديال الدراري، والسيد تابع الطريق لمراكش. تفرجت المنتخب؟ لا ما مشاليش انا، ها ما مشاليش، انا غادي لمراكش دروك. ولكن واش عرفتي شنو كاين في الكوت ديفوار؟ لا انا غادي لمراكش دروك، غير تنتسنى غير واحد الربع ساعة عند واحد السيد غادي. اما بالنسبة للجمهور الرياضي المغربي فمبارك ومسعود، رحنا ربحنا بطولات ديال العالم، الا ما ربحناش في الكره ربحنا بطوله العالم ديال حابة. المغرب ربح بطوله العالم في حابة، وهذا هو الدليل. تشيستاغ حابة professionnel. وبهذا الفيديو بغيت نشارك مع المغاربة كاملين الفرحة ديالنا والفوز والتتويج ببطولة ديال العالم ديال تشيستاغ. الحصول ما كاينش لا يعيق بالمافيا ديال كره القدم العالمية وديال الفيفا قد مول البصله. سولت واحد خاينه قلت ليه شكون اللي ربح، قال لي فرنسا. قلت ليه حنا هاد العكا خداو بينا الغرض وصافي. عرفتي شنو هو كاس العالم؟ نتحدى اي واحد راه ما عرفش كاس العالم. كاس العالم هو الدولة اللي عندها 40 قنبلة نووية ذرية. هذاك هو كاس العالم، كلشي كيركع. اما الذهب راه كيوهموك بهذاك وكيديو هذا. الله يسهل عليك. امين. نهائي كأس العالم من بعد ما ربحت الصبليون فرنسا ب2-0، ها هي الأرجنتين بقيادة ميسي كتقلب في الماتش وكتربح ب2-1 من بعد ما كانت خاسرة ب1-0 أمام إنجلترا. وهنا غيتلاقى يميل يامال من أصول مغربية مع العراب ديالو وأفضل لاعب في كرة القدم ليون ميسي. واش ميسي غيعاود يدوش ليه ولا يميل يامال غادي يزلق ليا ميسي؟ اما اللي ما بغاش يتفهم ليا فهو المنتخب ديال مصر. واش الفراعنة حماقوا ولا شنو؟ واه. واش خرجوا من دور 16 وباقي لحد الان محتفلين؟ ما يمكنش. وكل شيء على الاستقبال الاسطوري اللي تلاقاو به الفراعنة من بعد الرجوع ديالهم من كاس العالم، واللي تقساو من دور 16 تلقاو ليهم في الصحراء لا طير يطير ولا وحش يسير. الكعب والسلط واللي تشجر لا نعمة لا طير يطير ولا وحش يسير. اما هذا فغير احتفال ديال واحد اللاعب مصري ماركا ليهم في كاس العالم واهلهم للدور 16. ولا قلتي الفراعنة هم فراعنه ديال بصح، هما سرقوا كاس العالم وجابوه لمصر قبل ما تسالي البطولة. ادي كاس العالم يا صيع. انت حببت ايه يا ثروت؟ بص يا عمرو، هم سرقوا مننا الماتش واحنا سرقنا كاس العالم. يرجعوا الماتش نرجع لهم كاس العالم. نرجع كاس العالم ايه؟ احنا عبط. ما احنا خدناه خلاص. واللي يسرق حرامي ما يبقاش حرامي يا عمرو، واللي يعالج دكتور ما يبقاش دكتور. وكل شيء كيعقل على المدرب حسام حسن فجا الكاس افريقيا الاخيرة في المغرب وسكن في اوتيل في طنجه وقال لك حقه ما حقه برزتنا الناموس، وها هو الرئيس المصري استقبلهم في القصر الرئاسي ومع ذلك كاين الناموس. بوجه لكم التحية وبشكركم، شباب صغير يعني سن. انا اقول لهم احنا عايزين، انا اقول لهم احنا عايزين، انا اقول لهم احنا عايزين. هذا يمكن حسام ولا ابراهيم. احنا خدنا كاس العالم خلاص، احنا ابطال العالم، احنا ابطال العالم، يلا احنا مصر ولا الارجنتين ولا اي حد، احنا مش شايفين حد قدامنا. صافي اخويا صافي، غير ما تقلقش، ديتو كاس العالم والله الا ديتوه صافي، حنا متيقينكم. واش دخلنا عليكم بالله؟ حنا عندنا شي عقل متبعين المصريين وهما جدهم فرعون قال للناس انا ربكم الاعلى. هو احنا يا جدعان خدنا كاس العالم، طلعنا مثلا من ربع النهائي يا جدعان. ده كاف فيردي، كاف فيردي اتعادلت مع اسبانيا، اتعادلت مع اوروجواي، اتعادلت مع السعودية، وصعدت تاني، صعدت من المجموعة. ولقوا ايه ان هي دي اصلا اول مرة تشارك في حياتها، يعني اول مرة تشارك في حياتها ووصلت للمستوى ده. ده المفروض ما يعملوش بقى احتفال زينا، ده المفروض ينزلوا بالطيارة بالباراشوت يعني. اما هاد الهيلله كاملة اللي دايرينها غير باش يبينوا بان المنتخب المصري والمنتخب ديال الفراعنة احسن من المنتخب المغربي، واخا ما وصلوش لداكشي اللي وصل ليه لا البطولة السابقة ولا هاد البطولة. في البطولة دي تفوقنا على المنتخب المغربي اللي بيبني وبيدرس وبيخطط وبيعطي استراتيجيات من 10 سنين. احنا في اقل فترة زمنية. ده كان تفسير انا وجهه نظري كده. نعم. وحتى من الذكاء الاصطناعي خربقوا ليه راسو المصريين وما بقى فهم والو، وقال لك بان المصريين داو كاس العالم. ChatGPT، ماذا تريد؟ من سيفوز بكأس العالم 2026؟ بحسب ما أرى لقد فازت به دولة مصر، وقد تم الاحتفال احتفالا تاريخيا لم يشهد له مثيلا من قبل، وقد تم الاحتفال بكأس عالم ضخم لم أره في حياتي. أما المدرب المصري حسام حسن واللي كنقول ليه أمون فصافي ما بقى ليه والو، ويقول لك احنا أسود الأطلس. احنا الأسود، احنا الفراعنة، أسود أفريقيا وأسود العرب في كل المجالات. وبيني وبينكم واش هذا مدرب اللي ما بقاش عقل حتى على فين تلاقى مع مرته النهار الاول؟ انتوا عرفتوا بعض فين؟ احكي بقى. في اسكندرية. في مارينا. نسيت. في مارينا، ما هي اسكندرية يعني مارينا يعني. واحد دعوه من القلب، سيره ودي ميسي لا يحرق فيك شي عظم حتى يتحرقوا كاملين. الحصول هنيتينا من التطبال ديال واحد 100 سنة من هنا القدام، عرفتي كون ربحوا المصريين الارجنتين وتاهلوا الربوع اجا ما يسكتهم. والله العظيم اللي بيتعمل ده عيب. دولة شاركت في كاس العالم خرجت من دور ال16، طب اقول لك من دور الثمانية، وعملوا حفلة. وبعدين يعني تعمل لهم معمول له حفلة بناء على ايه يعني؟ ده هو عامل كارثة، قسما بالله عامل كارثة. انا مستغرب للشعب ده والله، واستقباله وبتاعه، واستقبال عظيم وتماثيل وكاس. وتحت شعار كلنا مقاطعون. صافي المغرب تقصات من كاس العالم، جينا نتلفتوا لقينا الشركة ديال سونترال زمتاتنا، وكاين غير الزيادة ثم الزيادة، وهذا قلب زوين. مولي الحوانت اللي شاف هذا الفيديو يوريه مول الحانوت اللي قريب ليه. خاصنا نتضامنوا جميع ضد هاد الشركة هذه اللي طغات علينا ولات كدير اللي بغات. بالنسبة لي انا خويا هاد الثلاجة راني خويتها، ومن هنا ل 72 ساعة ان شاء الله الا ما داروش معنا الحل ولا ما نقصوش في الثمن ديال السلعة، يعني رجع الثمن الاصلي، راه غادي نرجعوا لهم الثلاجات ديالهم. وبيني وبينكم كاين غير نظام الطيبات، ما كاين لا حليب لا دانون، كاين غير التبن. ما كاين لا سونترال لا حليب لا دانون، حنا منقطعين على سونترال وعلى دانون، ما كاين غير خبز الشعير والماء تيفرج مولانا. وباش تعرفوا بان في الاتحاد قوة، في اوروبا كيزيدوا 2 فرنك كتنوض القرباله، والناس ما كيبقاوش يشريو داك المنتوج حتى كيهبط الثمن ديالو. شوفوا المقاطعة نجحت 100% ومازال غنواصلوا فيها. هذا المقطع هذا متزاوح عند واحد مول الحانوت، الثلاجة ديالو حتى واحد ما بقاش كيشري داك دانون. يعني المقاطعة نجحت وما غاديش نوقفوا وغادي نكملوا، كلنا مقاطعون لشركة دانون، كما زادوا غادي نقصوا. وعلاش الفقير الدرويش المقرد ما خاصوش يفرح في هذه البلاد؟ ها حنا فرحنا شوية مع المنتخب الوطني المغربي في كاس العالم وبينا لهم اسناننا، قالوا صافي المغاربة ما خاصهم حتى خير. وملي تقصى المنتخب الوطني المغربي وفقنا شوية، رجعنا لمول الحانوت كلشي تزاد. مثلا الزيت كانت كدير 15 دراهم، دابا واصله ب 18 دراهم. هذا كان ب 9 دراهم رجع ب 10 دراهم. هذه كانت ب 6 دراهم ولات ب 7 دراهم، وهذه كانت ب 10 دراهم ولات ب 11 دراهم. يعني بنادم الا كان غيقاطع اي حاجة تزادت، ماشي غا واحد الشركة، راه كلشي خصو مقاطعه. حنا بيدانا كنا كنديو 5000 درهم كنتسخروا بها كنجيو عامرين، دابا ولينا 10000 درهم وما كدرنا والو. وما كاينش اللي قضى على امي اخنوش والبومبات ديالو قداد خونا بوطه صغيرة كيخدم بها الموتور. ديماري ننطقوا البوطه 400 كيلومتر 500 كيلومتر، ما هو مليون. كاين غير اكسيري تعيش افراني تموت. المغاربة غير فرحوا صافي، حقل طرقايه اللي لقاو فيه البترول في البلاد، ايه في المغرب الحصول صافي غنوليو بحالنا بحال السواعده، غير الرفاقه والزيروات، وكاين غير تشرشرش الحياة السعيدة. كشفت التقديرات الأولية عن حقل طرقاية الذي يحتوي على ما يقارب 22 مليار برميل من النفط الخام. هذا الاكتشاف الضخم يفتح آفاقا واعدة جدا للمملكة المغربية الشريفة. وبيني وبينكم الواحد هو اللي ينوض يعري على كتافه في هاد البلاد، راه واخا يعمروا السدود بالبترول والله لا طفرناه. وفي هاد البلاد اللي لاباس عليه كيزيدوه والدرويش كيريشوه.